سيف الحق واش تي الجديد في هذا العام ولا ما شتيش ديالاش الراب الراب قال تقلب هذا العام كاين غير مغاربه ما فهمنا والو حنا كاملين بينا مغاربه فهمنا والو قال كلنا مغاربه كلنا مغاربه اش كابري جامعي زاوج كلنا ما راهش كاين اللي كيجي واش كاين طاح ولا قال لي السنه ما بغاش نقول هذا ما شتيش الجديد عاوتاني قال لك مغاربه تال خلى الغلط زاد كملوا قال كان المغربي انا المغربي كولونيل عاوتاني من الرباط ومن مكناس لكازا للرباط انا المغربي عاوز يزيد كملها قال ديك الهايله اللي قالوا المغربيه مغربيه باللي خلق اي ربي قول لك مغربي الاخرين قال لك مغربي نفتخر بها عاوتاني شكون هذا عاوتاني ما يخرج حكمين عاوتاني مع مين خدمين عاوتاني مغربي نفتخر بها عرفتي دابا شنو يبقى لكم ديروا انا دوغنيو مغربيه بالسوسيه ولا بالريفيه هادشي اللي بقى لي انا دابا اللي باغي يطلع شي لا سينا قول انا مغربي باش يمشي يتشهر والله الا واش الراب هو المغرب واش المغرب هو الراب غير قولوا لنا دابا فهموا لنا هذه القضيه نتوما المغاربه كتسمعوا الشعب كله كيسمع شنو كاين هاد دي جي ميكل ما تيقوش فادوك راه كذابه كلهم كذابه كذابه عندك تيقوا فيهم راه كلهم كيسرقوا لكم جيابكم كلهم كياكلوا لكم رزقكم نتوما عايقين بوالو راه الميزانيه اللي كتخرج من ظهركم راه كلشي داكشي الفلوس اللي كتجيو للادارات كتجي كلهم كيجيو على حسابكم نتوما ميزانيه صحيحه كتضرب نتوما ناسين ما فاهمين والو كلشي كيهضر على المغربي قلبوا علينا هذا الفيلم ارجو مغربي في 2006 حطوها في 2007 عاودوها في 2008 باقي 2009 يحطوا مغربي عاوتاني هو 2014 35 ويلي كل عام يجيبوا مغربي وحده اخرى وي الا شفتوا شي سهره فيها مغاربه هربوا مغاربه هرب هرب هرب